قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. هذا هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. هذا هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. هذا هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. يا هلا يا هلا يا هلا بابا عمار، اهلا. كيف حالك؟ الله يكرمك، الله يكرمك. كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. الله يكرمك. كيف احوالك؟ الله يعزك. كيف صحتك؟ ان شاء الله بخير وعافيه. الله يكرمك ويسلمك ان شاء الله. كيف اخبارك؟ اهلا بكم. اشتقنا لك. واحنا كمان اكثر والله. الله يكرمك يا اخي، زمن. زمن ايه. اتصالات اخيرا شفناك. الحمد لله يا اهلا وسهلا. الله يعزك ويسلمك ان شاء الله. الله يكرمك. كيف اخباركم؟ الحمد لله بخير. طيبين ان شاء الله. الحمد لله. ما شاء الله اول ما تدخل نعم. معلم حمص. معلم حمص، نعم. احنا جسمناه حتى نتذكر مدينة حمص. يا سلام. نعم. يا سلام يا سلام. وسهلا. والله شيء يسر الخاطر والله، اول ما تدخل تلقى هذا المعلم. نعم. اول مرة اشوفها في مخيم. نعم نعم. يعني انه معلم مدينتكم تجسدوه. طبعا طبعا. والله اهلا وسهلا بكم. الله يكرمك يا. احنا بحاجة انه حدا يزورنا ويشوف وضعنا وينقل الصورة للخارج يعني. الله يكرمك نعم. يا. الله يكرمكم ان شاء الله. والله خير. بارك الله فيكم ان شاء واحنا الله. شاكرين جيدكم. الله يكرمك يا. وسهلا. الله يكرمك يا ابو عمار ان شاء الله. حاسين حالنا هنا بمنطقة مقطوعة احنا، وما حد شايفنا وما حد منتبه لنا، فبدنا بس حدا يجي يشوفنا. نعم. طبعا اخونا ابو عمار الله يجزاه الخير هو العمدة في هذا المخيم. ولما قلت عاوز ازور مخيم زوغرة لانه من اكبر المخيمات الموجودة تعدادا، فرحب وقال لي والله ما تتخيل يعني قديش احنا مشتاقين انه حد من برا يزورنا ويشرفنا، وهم اشتاقوا ان يكرموا الناس، اشتاقوا ان يكرموا الناس. لذلك لما تعيش في المخيمات السابقة او غيرها وتجد الناس تخدمك وبالقليل تكرمك، تجد زي ابو عمار يفرح كثير، لانه لفترة هم أهل كرم وأهل ضيافة، تعودوا أن الضيوف تجيهم وانقطعوا من هذا الأمر فيفرحوا لما يجيهم ضيف. أي والله. هذا أمر لا ننساه مدى العمر إن شاء الله. الله يكرمك. كل اللي موجودين جيدكم هاي راح تكون تاريخية. الله يكرمك يا. الله يكرمك. عندنا أيام معاكم وإن شاء الله تكون أيام ان شاء الله سعيدة بإذن الله تعالى. أهلا وسهلا. إن شاء الله. وهي راح تكون أيام كأنها أيام عيد عندنا. الله يكرمكم. الله يكرمكم يا أبو عمار. الله يكرمكم إن شاء الله، وإحنا لنا الشرف. الله نتوكل على المخيم. شوف يلا. يعني هنا بالمخيم في اهتمام بالنسبة لوضع الصلاة، وفي عدد من المساجد، طبعا كلها عبارة عن خيمة كبيرة، ما اعرف يسمونها بالانجليزي، احنا نقولها هنجار. انا مو روبرت ليفاندوفسكي. قول بالعربي يا ابو عمار. فلا لكن مع طول الزمن يعني صار في بداية بناء بعض هو الحقيقة مو هو بناء بمعنى البناء حتى ما حدا يفهمنا خطأ، هو مجرد جدار حيط مشان تثبيت التربة ومشان الماء المطر ما يأذي والشادر عبارة عن قماش يعني أصبح بالي، وما زالت أسقف البيوت والمساجد تعتبر خيمة يعني ما هي بيوت مسلحة وكذا. وفي عندنا الحمد لله كونه صار في عندنا مرض كورونا،
ووقفت الأمور يعني المدارس وبعض المؤسسات. فجو بعض المشايخ والأساتذة سووا دورات تقوية بالمساجد لبعض اللغات والمواد العلمية مشان الطالب ما يروح عليه شيء ويخسر المعلومات. يعني المسجد صار عبارة صار المدرسة تقريبا التقوية دورات يعني هذا أصلا دور المسجد. دور المسجد نعم. يعني هنا إن شاء الله الواحد في دور المسجد. الإنسان المسلم والإنسان العربي بشكل عام والمسلم يعني دائما المسجد هو بيت الأمان. يعني إذا إنسان مثلا غريب عن المنطقة وين يروح على المسجد، ينام بالمسجد. نعم. أحيانا بعض المشاكل لحد الآن كونه نحن عايشين حياة بدائية، حل المشاكل والمنازعات وربما أحيانا بعض أمور الطلاق والزواج تحصل في المسجد أيضا لضيق البيوت. نعم. طبعا صادف وجودنا في المخيم هذا يوم الجمعة، نسأل الله أن يتقبل، وحابين حتى نشوف كيف حياة وصلاة الجمعة في المخيم. طبعا هنا الناس تعيش بروحانية كبيرة جدا جدا، ودائما أكرر أنه التعلق بالمسجد، التعلق بالقرآن، التعلق بربنا سبحانه وتعالى هي السلوى الوحيدة لأهلنا في المخيمات. هذا مسجد من مساجد المخيمات، هذا هو المسجد. وشوف البساطة، حتى هذا مكتوب مسجد هنا، مسجد، وهذه الخيمة تعتبر مسجد المخيم، ومسجد الصحابي الجليل أبي بكر الصديق رضي الله عنه. وهذه رسالة مخيمات اللي تكتظ بأعداد كبيرة بين الناس. البعض مجددا يفكر فقط في الغذاء، لكن وجود مساجد ومساحات واسعة بالنسبة لهم تعني الكثير، لأن هذا المسجد يعتبر حياة كاملة، يستخدم في الصلاة ويستخدم في كل العبادات، وحياة اجتماعية، عقد القرآن، المشاكل الاجتماعية، ردت حياة المساجد أيام الصحابة، ودور المسجد في المخيمات عاد إلى دوره الحقيقي. فالمسجد أصبح مجتمع متكامل، ومن هذا المسجد تنطلق فضائل الأخلاق في حياة المخيمات. نعيش إن شاء الله صلاة الجمعة وربنا يتقبل إن شاء الله. في كل يوم يصبح الإنسان يسعى بعون الله للعمر. في كل يوم يصبح الإنسان يسعى بعون الله للعمر. اقرأ وأبدع واستفد علما، فالخير كل الخير في الشبان. عمر بلادك واصطنع مجدا، تجد البلاد عظيمة الأركان. عمر بعلمك علم الدنيا، كيف الإرادة تهزم النسيان. شوف هنا يعني الناس متعلقة بربنا سبحانه وتعالى، وكما ذكرنا دائما التعلق بالله والسلوى. شوف حتى حلقات تحفيظ القرآن، يعني ما شاء الله لو تلاحظ معي هنا في المسجد حلقة الإمام ابن الجزري رحمة الله عليه، هذه حلقة يعني كاتبينها حتى بقلم موجودة. وتجد هناك حلقة عمر بن الخطاب، وأسماء الصحابة وأسماء التابعين وأسماء الأئمة، حلقات موجودة هنا بعد صلاة المغرب دائما والعصر. الكل يجتمع، يجمع الأطفال لتحفيظ القرآن الكريم. فرغم يعني الظروف الموجودة، قد يكون الواحد يفكر في همه وفي النزوح والظروف الموجودة، لكن يزداد التعلق بالله سبحانه وتعالى. وهذه رسالة عظيمة من أهلنا هنا على أنه السبيل الوحيد أو الأكبر للسلوى ولمعاناتك وتجاوزها هو التعلق بالله سبحانه وتعالى. ورسالة عظيمة تعلمناها بين أهلنا. شفنا كيف الروحانية والتعلق بكتاب الله أمر عظيم وأمر رائع تستشعر هنا في دنيا المخيمات.
طبعا في أزمة كبيرة جدا في المخيمات وهي أزمة الكهرباء. تخيل معي 8000 نسمة عايشين فقط على هذا المولد، هذا المولد الكهربائي، وهذه اللي تمد كل هذه الخيم وكل هذه الأسر بالكهرباء. جيب الكاميرا. هذه محطة الكهرباء على بساطتها 8000 نسمة. لذلك دائما يعني تجد أهل المخيمات لما تتمشى بينهم وتعايشهم تجد بعد صلاة المغرب أو بمجرد غروب الشمس تتوقف الحياة تماما تماما، تتوقف الحياة، والليل ليس كأي ليل في هذه المخيمات. السلام عليكم. وعليكم السلام. عمنا كيف حالك؟ إن شاء الله طيب. اسم الكريم؟ عبد الله أبو محمد. شرفنا أبو محمد. الله يكرمك يا محمد إن شاء الله. أنت مسؤول عن هذه الكهرباء؟ نعم. أي نعم. الآن الكهرباء 4 ساعات فقط؟ فقط 4 ساعات. 8000 نسمة 4 ساعات. صح. من الساعة كم لكم؟ جزء كبير مو مشترك يعني على فكرة، يعني نكون بالواقعية لأنه أحوال الناس معدومة، شو المازوت غالي عندنا. والمازوت غالي، نعم. يعني الآن احنا في الشتاء. نعم. والناس اللي تحتاج يعني دفايات وتحتاج ما عندها غير الفحم. ما بغير الفحم وحطب. ما في غير الفحم. حتى أحيانا يشعلون يعني ورق وغيره. إيه أوضاع العالم سيئة جدا. نعم. وفرص عمل ما متاحة للناس. ممكن غزة المخيم كلياته بساعات وشوية مساعدة مو أكثر. هذا اللي محتاجينه الآن، يعني نعم. محطة تمد المخيم نحن جاهزة كهربتنا بس بدنا ترانس. أي. وشوية تكاليف خفيفة. نعم. نقوم بالعمل هذا كلياته. كم التكاليف هذه؟ والله تقريبا حوالي 40,000. 40,000 دولار. 40,000 دولار فقط تكفي 8000 أسرة. اي ان شاء الله نغطيها كلها. إن شاء الله تتيسر إن شاء الله. بإذن الله. إن شاء الله إن شاء الله بإذن تعالى. يمكن هذا المبلغ للمنظمات لا يعتبر شيء، مبلغ بسيط جدا، لكن تخيل معي إنه ناس تعيش حياة كاملة بفقط هذا المبلغ. طبعا احنا عندنا لو وقفت هنا في هذا المكان تحديدا عندي نموذجين من الخيام. عندي نموذج من هذه الخيام، هذا نوع من الخيام، وهذه الخيام طبعا غير صالحة للعيشة تماما. يعني الخيمة تتشقق بأقل درجة حرارة وفي ظل أجواء البرودة لا تقي أبدا هذه الخيمة، وأكثر من ذلك أنها ما فيها خصوصية. يعني الخيمة ما فيها أي خصوصية، والصورة يمكن أبلغ تعبيرا. البعض من هذه الأسر لدرجة أنه بعض منهم استعان بورق الإسمنت وبالقماش لكي يكمل فقط الخيمة. لكن في نوع آخر لجأ لأمر آخر وهي البناء الإسمنتي. هذا نوع من الخيام. البعض من الأهالي أصبح يبني وشوف هذه أساسا كانت الخيمة الأساسية، لكن البعض يضطر للبناء. وإحنا تكلمنا في حلقة كاملة عن الطوب وأثر الطوب والبناء في عالم الداخل السوري، وهذه يمكن الصورة العامة للبعض. يعني هذا أفضل منزل قد يكون يعني منزل 5 نجوم في عالم وفي دنيا المخيمات. هذه صورة لبعض الخيام الأخرى اللي تكلمنا عنها. لو تلاحظ معي هذه الصورة، هذا نوع الخيمة بكل بساطة. يعني أمر والله ما يحتاج لأي تفسير ولا يحتاج لأي تعليق، لكن أنت بينك وبين نفسك تتخيل يعني كيف ممكن تعيش الناس في هذا البرد. الآن أنا أتكلم والجو قد اعتدل، لكن أمر والله موجع. وهذه الخيام ليست مكانا يعني حتى كريما للعيش، لكن الناس مضطرة. هذه ظروفها وهذه حوجتها وهذه حالتها وهذه إمكانياتها. السلام عليكم، يا حي الله بوالدي، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. الله يكرمك، عزك، كيف اخبارك؟ ان شاء الله بخير وعافيه. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. الله يعزك، كيف اخباركم؟ كرمكم الله. اهلا بقطر. الله يكرمكم ويعزكم. الدول العربيه كلها راسي. الله يكرمكم ان شاء الله يا الله يكرمكم ان شاء الله. السلام عليكم، كيفك يا امي؟ ان شاء الله طيبه؟ الله يكرمك يا اخ ويبارك فيكم ان شاء الله. ما تمشي في شارع، ما تمشي في مكان الا والناس
يعني تحضنك والله بالخير وبالفرحه. الله يكرمكم ان شاء الله. واهل اي والله ما نفرق بين حد بنوب نحن. الحمد لله هذا اخي وانا اخوه كلنا باذن الله. ان شاء الله. انا واقف هنا معاكم، الوالده جات ما شاء الله، والكل يبتسم والكل عاوز يكرم. الله يكرمكم ان شاء الله. رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله يكرمكم. احكي لنا كيف اموركم واحوالكم. والله امورنا شايف مثل ما انك شايف. اي نعم. يعني ما ودنا نقول لك والله مثل ما انك شايف. نعم. شلون شايف؟ العالم رضيانه، بل لي الله سبحانه وتعالى سوى بنهج. نعم. اي رضي يعني شو بدنا نساوي؟ مو بيدنا شيء. نعم. ما بيدنا شيء، ونشكي امرنا لله. نحن مع رب الحمد العالمين. لله. نعم. الحمد لله رب ولا شو العالمين. بدنا هاي نعمل؟ اهم شيء نحن. اي الحمد لله. يعني شو نقول؟ نشكي امرنا لله. كل العالم ترى كلها مثل بعض هذا شيء. نعم. الحمد والشكر له معنى هنا. الحمد لله. اي الحمد والشكر. بس اي يكون والله. واحد انسان الحمد جسمه لله. صاغ خلاص. الحمد لله. بس ما يجي اذا معهم كونت مصاري ومريض شو بيستفيد؟ ما بيستفيد اي شيء. والله. الحمد لله. اي والله. اي والله. عندنا قصور احنا لاجين عنا. يا سلام. على قصور عندكم. تسوى عندنا الدنيا. قصور اي لانه شو وين احسن ما نكون قاعدين بدون. من غير. اي عندنا قصور على الحمد لله. فكرين عنا. احنا خلينا بلادنا، خلينا عمارات. انا عندي 6 شقق ما شاء الله. خليتهم ورايا. خليتم. نعم. شو بدنا نساوي؟ وطلعنا مثل البلد هالبشر. نعم. ايه وهذا اللي الله كتبه علينا. انت اول مخيم هذا المخيم؟ احنا اول ما ابتنى المخيم هذا احنا هنا. اي. هذا حماسنا كلها جت لهنا. كم سنه لكم الان؟ هلا صار لنا 4 سنوات. 4 سنوات. ها؟ 4 سنوات صار. نعم. والله يرحمنا برحمته، والله يزول عنا هالامر هذا هالبلاء هذا كله. نعم. انا ودي اسالك سؤال. نعم. انت كان عندك 6 شقق، نعم. كان خير وعز يعني الحمد لله. نعم. كيف تقبلت هذا الامر؟ من كل هذا الخير اصبحت يعني مخيم. انت احسبها يعني بنفسك. صح. واحد يدشر قصور ويجي الارض كالحه زراعيه ويقعد التراب، يعني المراه صارت تلبس جزمه له وتمشي. يعني في ناس بحياتها الجزمه حاطتها باجرها صارت تلبس جزمه وتبقى بالوحل، تمشي بالوحل. نسوان غير الزلم، خليك عن الزلم. نسوان يعني تعجبنا نحن شلون عاشت هالعالم على هالشيء هذا. بعدين عاد جابوا لنا هالركه هاي، صار لنا تفوت السياره. كان المراه اذا بدها تولد بدها ما حد يقدر يشيلها على ظهره، بده يشيلها. لا اله. اي هاي اول سنه وثاني سنه. بعدين الله سبحانه وتعالى جو اهل الخير وسووا لنا هالدروب، وصارت تفوت السياره. يعني المريض صاروا يسعفونه وش هذا الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الله يرفع عنكم ان شاء الله وانتم بستر الله عايشين. الحمد لله. الله يكرمك. نستاذنك يا والدي. الله يكرمك. الله يعزك يا اخي. الله يجيبك يا رب. رب العالمين. لاهلك بالخير والسلام. امين ان شاء الله. الله يكرمك ان شاء الله. يلا السلام عليكم. طبعا شوف الناس هنا فريق المصورين يعني حتى وزنهم زاد. وزنهم زاد من كرم الناس ومن شوق الناس انه يجيهم ضيف. فمرات اقول كلمه بسيطه جدا لما يقول يا احباب تفقدوا احبابكم. والله هذه الكلمه تستشعرها هنا. الناس مش محتاجه مرات السله الغذائيه والاعانه، محتاجه فقط الترابط الروحي. يستشعروا انه والله في اخ حاسس فينا واخ شاعر باللي احنا نشعر فيه. وانا دائما اقول انه قد يكون اسوأ ما اصاب العالم العربي ليس تقسيم الحدود ولكن تقسيم المشاعر. تقسيم المشاعر أسوأ ما قد يصيب العالم العربي. احنا جينا للشباب هنا ومن لا شيء الكل يبذل ويكرمك باللي موجود عنده. والله لو تبقى آخر شيء يكرمك. وحتى الناس الموجودين معاي فريق العمل الموجود والله مستغربين كلنا كيف هؤلاء الناس احنا جايين على معاناة وهم يكرمون خير الإكرام. أهلا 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 طبعا قد يكون هذا الواقع هو الواقع الأكثر واقع موجع. لما أقول الناس محتاجة غذاء الروح هنا أعني بالأطفال.
أطفال هنا في المخيمات أكثر شيء مفقود طفولتهم، أن يعيش الطفل مرحلة طفولته. الألعاب لا وجود لها مثل أي أطفال. الترفيه اللي يعطى للأطفال في كل مجتمعاتنا المستقرة لا وجود له هنا تماما، وبالتالي الطفل يكبر ومناظر الألم الموجودة أمامه. فرحة بسيطة جدا، وجود مدينة ألعاب بسيطة جدا حتى في واقع المخيمات قد تغير صورتهم. وأنا أذكر كانت تجربة، واحدة من التجارب، أغلب الأطفال تسألهم ارسم، يرسم خيمة، ارسم البيت يرسم خيمة، ارسم ألعاب يرسم خيمة، ألعاب في خيمة في خيمة في خيمة. هذه المناظر مناظر الحزن الموجودة الكثيرة، وهذا هو الواقع. لذلك إذا هناك طفل موجود ويشاهد هذه الحلقة، احمد الله سبحانه وتعالى على ما أنت فيه. فبعض الأطفال يكبر ولم يعش فترة الطفولة، يكبر ولم يعش ولم يعي ما هي الطفولة وما معنى الطفولة. ورسالتي أخرى أيضا وأكررها لكل المنظمات: استشعروا بالأطفال في واقع المخيمات، وأعني بالاستشعار ليس في التعليم وحسب، بل حتى الواقع الترفيهي الذي يرفه عليهم ويغذي طفولتهم ويعيشهم معنى الطفولة التي فقدوها. كيف أخبارك؟ شو اسمك؟ آية. وأنتي؟ اسماء. أسماء، ما شاء الله. في أي فصل؟ أي سنة؟ سنة؟ إيه. تدرس أي فصل؟ فصل؟ صف الرابع. الرابع، ما شاء الله. شو حافظة؟ قرآن. قرآن؟ إيش حافظة؟ سورة شو اسمه؟ العصر. العصر، قولي هذا. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله. عم تتمشوا أنتوا الآن في المخيم؟ ها؟ كيف الجو عندكم هنا في المخيم؟ الحمد لله. مرتاحين؟ فرحانين فيه؟ الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. طيب يلا، هذا السؤال إيش حافظه من القرآن؟ أغلبهم يحفظ السور القصار، ليس تقصيرا، ليس تقصيرا، لكن كثير منهم من جراء النزوح المتكرر فقد سنوات من التعليم، وإلى أن استقر في مخيم نظامي مثل هذا المخيم بدأ يتعلم من جديد. لذلك تجد الواحد 9 سنوات يا دوب هو في بداية عام الدراسي وفي السنة الثانية من العام الدراسي، وهذه واحدة من المشاكل الكبرى المتعلقة هنا بالتعليم. لكن سنرى بإذن الله تعالى نماذج تشرف ومبهرة أكرمت القرآن الكريم فأكرمها القرآن الكريم، وهي نماذج من الإلهام الحقيقي في الحفاظ على القرآن وكتاب الله سبحانه وتعالى. حبيبنا ماشي معاي وانا حاس كل مره القى طفل جديد، امسك واحد القى تغير. انت قالوا رياضي؟ محلل رياضي؟ بحب هيك. تحب هيك؟ تحب تكون محلل رياضي؟ مين احسن محلل عندك؟ لحد الآن؟ ايه انت. يا سلام، انا معلق مش محلل يا اخي، تجاملني. نفس الشيء. بحب اطلع معلق. تعرف تعلق؟ انا شو بدي اعلق؟ علق على مباراة كرة قدم. اذا ما شفته وطلعت لي وهي من اولي ما بعرف. لا اقول انا الان، اذا قلت لي حقول. يعني الان شو اسمك انت؟ عبد اللطيف. وانت؟ حمزة. حمزة. وانت؟ يزن باكر. يزن. بسم الله الرحمن الرحيم. التحية لكم أيها الكرام، أيها الأحباب، هنا في مباراة من مخيم زوغرة، وضربة البداية مع أخونا عبد اللطيف الذي يمثل أهل حمص في هذه المباراة، ولدينا يزن في الجانب الآخر كابتن وفريق برشلونة ضد مخيم زوغرة. يزن يتقدم للأمام، يلعب الكرة إلى ميسي، يزن بتمريرة أمامية من يزن إلى ميسي، تقدم للأمام. الله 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 الله, الله.